السلام عليكم ولاد، في فيديو جديد. اليوم بدلنا شوية، مش gameplay، juste tutoriel. فما برشا عباد يحبوا يلعبوا Call of Duty MW2 multiplayer، تبدا اللعبة craquée معناها، وفما برشا حكايات كيف l'Alter EW Net Four Delta One كانوا يخدموا قبل، من تو معادش. وذي أجد حكاية العام 2014 اسمها ال RIPS EW4. So اللي باش نحتاجوله هو RIPS style client download، télécharger. انا téléchargé déjà، شو نقص عليه، حطيته لهنا. تدخل ال RAR، انا دراش بيه ما كملش téléchargement، اما مش مشكل، متخافوش، حتى كي يبدا téléchargement مش كامل. هو فيه هذايا launcher V3، يعمل لك update، يعطيك ال files اللي ناقصين الكل. انا اي file ناقص télécharger، juste تمشي هكا تعمل له extraire dans le dossier spécifié باش تحطه في وين صبيت jeu، directory نتاع jeu. انا صبيتها في disque local D، normalement في C Program Files هكا Activision تحطها، اما انا صبيتها في disque local D كل، تعمل OK. بعد ما تعمل OK باش يجيك لهنا، باش يوفي تصبولك اللي حاجتك بيه. تو هذي تنزل launcher V3. كان ناقصك اي file، هو normalement فما حكاية معناتها loading يتعب. تو انا اموري مريقلة، ال files الكل. نجمو مثلا نفسخ ال file هذا، نحط ال launcher يعاود télécharger، juste باش نوريكم معناها، ولا اي file normalement يعاود télécharger. فسخنا cache، OK. حاصل هو باش télécharger لك ال files الناقصين، انتم باش تقعد لكم مدة معناها. او télécharger ال cache، normalement c'est déjà خاطر فيسا فيسا وتبدا تنجم تدخل. باهي، عندك télécharger ال client download هكا، داكش حاجتك بيه، اكدو منه RIP style client files. عندما تنزل عليه télécharger، بعد ما تحط télécharger يطلع لك fichier WinRAR كيما قلت لك، وتمشي تعمل extraction لهنا، تعمل launcher V3، تخليه يعمل update نتاعو، تمشي تعمل register، تعمل ال compte، تعمل I agree with these terms بلا شنو، تعمل username، password. هذوما فيهم طرف تكسير راس ساهلين. قالك in which country is the Ferrari، نعرف عليه على الفيراري، نعرف عليها وين. حاصل تنجمو تنزل submit، هو باش يعاود يعطيك question اخرى، يقولك خاطر مجاوبتش عليها. ساهلين، مثلا يقولك انا مثلا question يعطيها يعمل لي S and D، معناتها search and destroy، يجيب لي S and D ويعمل لي stands for شنو، search and destroy، search and deploy. تحط معناتها الحاجة الغلطة هنا وحاجة صحيحة هنا، تحط submit، يمشي تمشي تعمل activation تاع تعمل confirmation لل compte بتاعك في الايميل. ال account already activate your account، اموركم ريجل. juste تمشي لهنا، تمشي لهنا تعمل launcher V3. بعد ما عملت ال update الواحد بتاعك، تو باش تدخل اللعبة. انا باش نسكر تو نرجع لكم في وسط ال jeu. So وليت قصيت الفيديو، رجعت لكم في ال multiplayer معناها بعد ما تحلت، خاطر كنت recordé ب Camtasia Studio. So باش تلقاو المنيو هذا option ولا match privé ولا play online. معناتها match privé تكريتي لوبي. وحدك، وفما حكاية IP. Normalement تمشي لل console لبرا، تعطي l'IP لصحابك ومعناتها نجمو نكونيكتيو بحذاك. اما احنا normalement باش نمشيو play online. كي تمشي play online تلقى ال classe نتاعك، créer une classe وراها، انت اموركم réglées. Vie principale، secondaire، في ساعة نعمل كي بي متعدى هذوما كلاسات نحلوهم juste. وفما dedicated servers، هذوما مش تلقى سيرفرات نتاعك انت. ممكن تجيك problème اللي يخليك ما تلقاش سيرفرات. اتو بعد كان نوريكم البرا كيفاش تفيكسي serveur. فما فيشيات ناقصين، اما كان ما عندك حتى problème معناها طول تدخل تلعب كيف هكا. نستناو chargement. كيما قلت لكم هي 2014، خاطر فما برشا حكايات تعمل قبل سكروهم. كيما عندك ال files انا مريقة، تدخل طول، ما كانش يجيك problème يقولك could not load image. Normalement هكا preview متا MP متا compact. بعد كيش يقول لك the reason ما فماش EW 22، EW 23، هذوما زوز فيشيات باش تحطهم في ال main. في بالي هكا نوريكم بعد كيفاش. كان ما عندك حتى problème تدخل طول. On attend de connexion، ça va، امورنا مريقلة. Waiting game start. On attend votre. انا ال jeu عندي بالفرنسي كيفاش امورك مريقلة، تدخل تلعب. NW 2 عندي مشكلة في ال lag. نلعب نقصوها شوية في ال graphisme، ما يسالش. عطونا رجلها بعدين. الحاصل هذه هي ال NW2 multiplayer، تخدم امورها مريقلة، كراكيب الريبس شنو. مازلت ما بديتش نلعب فيها. انا البارح ريقي شايح باش طلعت كيفاه وال problème كيفاه يتصلح، مازلت ما لعبتهاش ساعة. شنو هذه؟ ممكن به تو باش نقص ونوريكم فما باش نقص ونوريكم كيفاش تفيكسيو l'erreur كان جاكم معناها. So I'll be back in a. So I'm back. تو قلت لكم اللي فما problème باش يطلع لك وقت اللي تمشي dedicated servers. بعد ما تدخل اللعبة تحط ال compte بتاعك وتدخل، اموركم رجلة. على فكرة تنجم تلانسيها من هنا اللعبة، no problem. So باش تلقى شو يقول لك couldn't load image preview درا شنيا MP compact. المشكلة هي في الزوز فيشيات هذوما. انا c'est déjà صبيتهم هما، نحط لكم اللينات نتاع ال client معظم زوج فيشيات في ال description. Juste تمشي تعمل copie فهم، استنى كمل وتدخل تلعب، اموركم رجلي. So ديك هي الحكاية. كان فما مشكل فيها ولا problème جاك problème، juste حط في commentaire، نحاول نعاونك باللي نقدر عليه. وكان فما كان معناتها قصة هذايا سكروه وطلعت حكاية أخرى، تو نعاود نقول لكم لوج عليها شوفوا لها شوفها معايا ونقول لكم، نعاود نعمل فيديو آخر كان زين. So هذه كيما قلت لكم آخر حكاية لل EW معناتها NW 2 multiplayer، آخر حكاية عام 2014. إن شاء الله برك متقصوهاش. على فكرة فما برشا سيرفرات ومرة مريقلة، مش خاطر فما عام قبل plus NW 2 في 4 سيرفرات كاو، و4 سيرفرات كلهم فارغين، في واحد برك فيها حاسس ما يلعبش جنب. أما هذايا أمورهم بال 16 18 serveur وبرشا serveur. Hope عجبكم الفيديو، إن شاء الله نعمل tutorial أخرين عن قريب. نصب ام كل فيديوهات هكا بتكمل 92%. أما حاليا juste حكاية juste باتشويات، أما تو نعمل لكم فيديو عليها. وباش نكمل نصب MW3 Techno Gods نعمل لكم فيديو، وإن شاء الله كل ما تطلع حكاية أخرى نعمل عليها فيديو. فما فكرة normalement تاع Black Ops 2 باش يعملوا لها crack زادة، أما صعيب ياسر الحكاية. كان عملوا لها crack تنهبط في بالي. فما على Black Ops 1 حاصل. Hope عجبتكم الفيديو، وقال لك نقول لكم goodbye, see you in the next video, peace.